المشهد هذا يبرز الميناء متاع سوسة ال port من جهتي. الجهة الأولى نشوفوا كيفاش يقع تصدير الحلفة اللي تجينا من القصرين، وكذلك الفوسفات اللي يستجلبوه من أم العرايس والمتلوي. والجهة الجنوبية تورينا مليح ميناء الصيد البحري، ونشوفوا كيف الحركة والبركة والبحارة والماشي والجاي.